أهلا بيكم. النهاردة بنتعمق سوا في أفكار ومقتطفات من كتاب دكتور عماد رشاد عثمان أحببت وغدا. الكتاب بياخدنا في رحلة مهمة قوي لفهم العلاقات المؤذية أو السامة. فعلا. هو كتاب مهم وبيشرح ديناميكيات معقدة، والكتاب كمان بيستخدم مدخل لطيف عشان يقرب الأفكار دي، اللي هو إيه؟ اللي هو إنه أحيانا بيستعين بقصص رمزية أو حتى أساطير قديمة. يعني مثلا أسطورة نارسيسوس وإيكو المشهورة. ودي بتدينا زاوية مختلفة نشوف بيها الشخصيات دي وتفاعلاتها، صح؟ بالظبط كده، بتوضح الفكرة قوي. تمام. يبقى هدفنا النهاردة هو إننا نستخلص أهم الأفكار اللي بيطرحها الكتاب ده عن العلاقات المؤذية، وخصوصاً بقى سمات الشخصية اللي بيسميها النرجسية زي ما بتتوصف، ونشوف إزاي الفهم ده ممكن يساعد. تمام. طيب، نبدأ منين؟ إيه أكتر حاجة مميزة للشخصية دي من وجهة نظر الكتاب؟ شوف، الكتاب بيشير لسمات كتير، بس يمكن الأبرز هو الإحساس المتضخم جدا بالأهمية والعظمة. في شعور كده بالاستحقاق الخاص قوي. يعني شايف نفسه فوق الكل ومحتاج معاملة خاصة؟ بالظبط. ومش بس كده، ده كمان بيصاحبه صعوبة حقيقية يعني في التعاطف مع مشاعر الناس التانية، أو حتى يشوف احتياجاتهم أصلا. ده بيخلي الواحد يفكر، إيه اللي بيحرك ده كله؟ الكتاب بيتكلم عن مصطلح كده، المدد النرجسي أو النارسيسستيك سبلاي. ممكن نوضح دي أكتر؟ أيوة بالظبط. المدد النرجسي، بص تخيلي إن الشخص ده عامل زي عربية محتاجة بنزين طول الوقت عشان تمشي. أوكي؟ البنزين بتاعه ده هو الإعجاب والتقدير والانتباه والمدح من اللي حواليه. ده الوقود اللي بيخليه يقدر يحافظ على صورته عن نفسه. صورته اللي ممكن تكون هشة أصلا من جوه؟ تماماً. هي غالباً بتكون هشة جداً، وللأسف الاحتياج المستمر ده للمدد بيخليه ساعات يستغل اللي حواليه أو يحاول يسيطر عليهم عشان يضمن إن المدد ده ما يقفش. فهمت. والاحتياج ده للمدد هو اللي بيفسر استخدامه لأساليب معينة في العلاقة عشان يضمنه. الكتاب بيذكر تكتيكات مؤذية جدا، صح؟ زي إيه مثلا؟ للأسف أساليب بتتكرر ومؤلمة جداً للي بيتعرض لها. من أشهرها الإسقاط. الإسقاط. اللي هو ببساطة إنه يسقط عيوبه هو أو مشاعره السلبية اللي مش قادر يعترف بيها جوه نفسه، يسقطها على الطرف التاني. مهم. يعني مثلا يتهمك بالكذب وهو اللي بيكذب. يا وفي كمان اللوم المستمر. بالظبط. دايما يلاقي طريقة يخلي الطرف التاني هو المسؤول عن أي مشكلة تحصل، أي حاجة غلط تبقى بسببك أنت. وفي كمان الجاس لايتنج أو التشكيك في الإدراك. المصطلح ده بنسمعه كتير مؤخرا. الكتاب بيشرحه إزاي؟ الجاس لايتنج ده يمكن من أخطر الأساليب فعلا، لأنه تلاعب نفسي عميق قوي. الشخص المؤذي هنا بيحاول يشكك الطرف التاني في حكمه على الأمور، في ذاكرته، في مشاعره. لدرجة إن الضحية نفسها ممكن تبدأ تشك في عقلها؟ تماما. ممكن يقول لها أنت بتهيألك ده ما حصلش، أنت حساسة زيادة عن اللزوم. ينكر وقائع حصلت أو يشوه حقائق بشكل ممنهج ومستمر. ده بيفكرني بأسطورة إيكو اللي ذكرتها في الأول، اللي فقدت صوتها وما بقاش ليها وجود غير صدى لنارسيسوس. الجاس لايتنج كأنه بيعمل كده فعلا. بالظبط. بيخلي الشخص يفقد الثقة في صوته الداخلي، في قدرته على رؤية الحقيقة. مرعب فعلا. الكتاب كمان بيذكر أنماط تانية زي الأنانية المفرطة والحساسية الشديدة للنقد. طبعا. تلاقيه أناني جدا في احتياجاته ورغباته، وحساس جدا لأي نقد مهما كان بسيط أو بناء. ممكن رد فعله يكون عنيف جدا أو ينسحب تماما ويعاقب بالصمت. وبيفرق كمان بين أنواع، زي النرجسي الظاهر والنرجسي الخفي. أيوة، دي نقطة مهمة برضو. الظاهر ده اللي هو الصورة النمطية، الواضح في غروره وتعاليه. لكن الخفي ده اللي ممكن يكون مش واخدين بالنا منه. بالظبط. الكوفرت نارسيسست ده الأصعب في اكتشافه. ممكن يبان متواضع أو حتى بيلعب دور الضحية عشان يكسب تعاطف الناس. بيستخدم التلاعب بشكل أنعم. أيوة، بيستخدم استدرار العطف والابتزاز العاطفي كوسيلة للتحكم. فهم الأساليب دي كلها، الواضح منها والمستخبي، ده جزء أساسي من الوعي بالمشكلة. وهنا بقى نوصل لنقطة التعافي اللي الكتاب بيركز عليها. إزاي إن الواحد يعرف الأنماط والتكتيكات دي؟ ده ممكن يساعده يبدأ يتعافى. بصي، الكتاب بيركز على إن الوعي، مجرد المعرفة والإدراك، دي أول وأهم خطوة.
مجرد إن الواحد يفهم إن اللي بيحصل ده ليه اسم. أيوة، وإن ليه نمط معروف ومدروس وإنه مش لوحده اللي مر بده. ده في حد ذاته بيخرج الشخص من دايرة لوم النفس والحيرة والشك اللي كان عايش فيها. بيبدأ يشوف الصورة أوضح يعني. تمام، وبيفهم إن المشكلة غالبا مش فيه هو، لكن في ديناميكية العلاقة نفسها في الطرف التاني. وده بيسمح له يبدأ يستعيد ثقته في نفسه تاني، في حكمه على الأمور وفي مشاعره اللي كان بيتم التشكيك فيها. يعني الفهم والمعرفة هما اللي بيرجعوا للشخص صوته الداخلي تاني. بالظبط كده. وفي النهاية الخلاصة اللي ممكن نطلع بيها من الكتاب هي إن العلاقات المؤذية دي، خصوصا اللي بيكون فيها طرف عنده السمات دي، ليها قواعد وأساليب شبه ثابتة. زي ما قلنا، الإسقاط، اللوم، الجاسلايتنج، المناضد. أيوة، فهم قواعد اللعبة دي هو اللي بيدي القوة والقدرة على الخروج منها واستعادة النفس مرة تانية. وعايز أضيف نقطة أخيرة كده ممكن نسيبها للتفكير. المصادر دي بتلمح إن الأنماط دي مش بس في العلاقات الشخصية بيننا وبين بعض. تقصد إيه؟ يعني ممكن نلاحظها كمان في شخصيات عامة بنشوفها، أو حتى في سياقات سياسية واجتماعية أوسع. فكرة السيطرة والتلاعب والاحتياج للإعجاب والتشكيك في الآخرين. دي نقطة مهمة فعلا. فيا ترى لو بدأنا أن نشوف الأنماط دي بوضوح أكبر في السياقات الأوسع دي حوالينا، هل ده ممكن يغير طريقة تعاملنا مع المعلومات اللي بنشوفها، أو حتى فهمنا لبعض الأحداث أو الشخصيات؟ مجرد سؤال للتفكير.